اهلا وسهلا، ولك وين هالغيبة؟ حلقة كاتب التاريخ، كنت غايب عنكم لاسباب عائلية. اي عائلة يا زلمة؟ ما حدا بيعرفك غيرنا. اها، لكن ناقص له علامتين، مبلشين غلط. لك عم نمزح. هلا المهم شو بدك؟ ما في مباريات. سمعت بانه الجولة الاولى من التوقف الدولي انتهت، round 1 يعني، فجاي يشوف شو وضع الاندية واصابات اللاعبين. والله يا كاتب التاريخ نحن اكلناها. صحتين، شو هي؟ ولك قصدي انه وولكر انصاب، واذا كانت اصابته تمزق يعني رح يغيب شي 8 اسابيع. والله وكتير تاثرت انت، يعني ما عندك 3 تشكيلات، تشكيله للدوري وتشكيله لدوري الابطال وتشكيله تلعب فيها قدام البيت. ونحن كمان تعرض كوندي لاصابة بالكاحل، بس يقال انه شوهد بعد المباراة عم يمشي. ايه انتو قد ما شفتوا اصابات هالموسم اي لاعب عم يمشي فمش مصاب. طبعا نحن بكل مباراة بنتسلى بشي 3 4 اصابات. عنا تعرض بيلينغهام لشد عضلي، ويا ريته عضلي ومش عضلة، بس الحمد لله اجت سليمة. ايه اهلا وسهلا، قوم افتح لها. كاتب التاريخ قوم اطلع لبرا. مشيها مشيها، بعدين شو هالاصابات التافهة؟ وين الرباط الصليبي؟ حاليا ما عنا، بس رح يوصلنا. طولوا بالكم للمباريات القادمة. حدا طالب تاكسي من الشباب؟ لك شو تاكسي؟ معك التوقف الدولي، شايف هالاندية اللي قدامك كلها ما حدا فيهم بيسترجي يغلط معي. اليوم اللي بعده برجع له التشكيلة كلها مصابة. مع نفسك، معك كاتب التاريخ وأشهر من أن أعرف. بعدين شو يعني توقف دولي؟ كثير عليك توقف، أمامك أشغال. عم يستفزني قدامكم، ما دخلني. إبراهيم ارحمني، روح احكي معه وقول له انه يخف علينا بالإصابات كرمال الموسم يكمل. فهمت عليك. ليك دوار الشمس في مجال شوي؟ ايه كابتن، لوين واصل؟ شو صدقت انك تاكسي؟ بدي منك بس تخف شوي على الأندية بالإصابات، يعني عندنا موسم ومباريات مهمة جاي. ما بوعدك بس منجرب. لحظة شوي، عشو طالع علينا بالعالي؟ ولك حتى جماهير كرة القدم ما بتحضرك، يخرب بيتك مثل استديو التحليلي بين الشوطين. لعما هذا كيف الواحد بسكته؟ ما عنده ولا لاعب بالتوقف الدولي لهلا، ما حدا اكتشف، بس الدراسات جاري. ريال بيتيس داخل الكيس يوم الخميس يهبل خيال.